مساء الخير يا كوكيز، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. حرقتي كل الصحون اللي عندك؟ الالومنيوم والستانلس باظوا خلاص، شكلهم مش عاجبك. تعالي نرجعهم بيلمعوا وبيبرقوا زي الفل زي ما احنا شايفين كده. وبأقل مكونات موجود، هما مكونين بس موجودين عندنا في كل البيوت. سواء بقى ديت من ان طبعا ممنوع ان يتحط في غسالة الاطباق الومنيوم. لو احنا حطيناها باظت اي حاجة هترجعها زي الجديدة بالظبط. مية مغلية وحطينا فيها معلقة كبيرة ملح ليمون او صغيرة مش هتقول لأ. وحطيت عليها كمان معلقه كركديه، حطيتها في الاخر بس برضو عملت مفعول. طبعا بحاول ان انا اسقط الحاجه اللي عندي كلها في الميه، بحيث ان الميه توصل لكل الجوانب وكل الاطراف. طبعا شايفين هي عامله ازاي، ولكن بعون الله هترجع يا ولاد جديده تاني. هنا انا بوريكم، حطيت ما كانش عندي كركديه سايب، فحطيت باكيتة كركديه. وممكن نستغنى عنها عادي لو مش موجوده، بس هي بتعمل مفعول كويس برضو. طلعتها من النار، شطفتها وبسلكه اللي هي الناعمه دي، وحطيت عليها صابون وبغسلها. يعني غسل بدون مجهود، حرفيا يا دوب بتمشي السلكه عليها، بتلاقيها بترجع معاكي زي الفل تاني وما فيهاش اي مشكله. اهو. انا مش مجريه الفيديو خالص ومش عامله اي اديتنج فيه. مش يعني ما عدلتش فيه اي حاجه، انا زي ما عملته بوريه لكم. العيب الوحيد واللي انا ما اخدتش بالي منه ان نلبس جوانتي في ايدينا او كيس او اي حاجه، عشان خاطر بيخلي الايدين شوارع. بس ديت كده كانت خلصت اول واحده. وطبعا ديت بقالها كذا سنه. كنت بحطها طبعا في غسالة الاطباق، فبهدلت الدنيا عموما الالمونيوم بيحتاج كل شويه تلميع. هنا بوريكم الغطيان اللي انا وريتها لكم اول الفيديو، قبل ما اعملها. حطيتها في الحله برضو، وبعد ما خلصتها غسلتها. دي كانت الكازارولا التانية، طلعت برضو بنفس الشكل. نشطفها ونتعامل معاها زي الاولانيه، هترجع قشطه يا ولاد، قشطه. وفعلا ديت بدون اي مجهود يعني. حاجه سهله جدا وبسيطه. وطبعا لما انا معرفش اذا كانت ليها اضرار ولا لا، ان هي تبقى بشكل يعني تبقى هي فيها الوان باهته، او ان هي ما تبقاش متلمعه الالوان. انا معرفش اذا كانت ليه اضرار صحيه ولا لا، بس هو كفايه المنظر، بتحسي كأن انت جبتي قطعه جديده في المطبخ. انا طبعا بوري لكم اهو، كان الظهر بتاعها كان شوارع زي ما احنا كنا شايفينه، هيرجع في لحظه قشطه. اللهم بارك يعني. فاتمنى يا رب ان الفيديو يكون عجبكم، وهسيبكم مع بقية الفيديو. ولو عجبكم الفيديو ما تنسوش لايك وشير وسبسكرايب، وباي باي.